شقوقه عند الشعور. ايه؟ شقوقه عند الشعور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مش عارف ابدا ازاي يعني. ما تقول حاجه. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. اسكت انت، انا عارف الناس دي كويس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحياة تفسح الطريق للشخص الذي يعني